ومن إقبال. عندما أفكر فيه وأحاول أن أتحدث عنه فأطبخ أفكاري في قلبي ولا أجد مخرجا ولا مدخلا. وفي آخر الليلة قبل أن يبدأ هذا البرنامج ينزل الله سبحانه وتعالى علي الوحي، فسجلت بعض الخواطر، فإنها ليست مقالة علمية كبيرة ولكنه إظهار الحب لمحمد إقبال. الحب نعمة عظمى من رب العالمين للعالمين. لولا الحب لما دارت عجلة الحياة، لأن الحب قوة الجاذبية التي ربطت النجوم والمجرات بأسلاكها النورية، أسلاك تخلق من كل ذرة بركانا من النار الباردة غير المرئية، وتنشر حركة وتبعث سلاما ورونقا وجمالا في الخلق. الحب فطرة، الحب فطرة وطبيعة، الحب كلمة طيبة بديعة، الحب يقرب الأرواح والأبدان، الحب يطهر مشاعر الإنسان. لذلك كما قلت الحب نعمة عظمى من الله عز وجل، وإننا سنسأل عنها يوم القيامة، كما قال الله سبحانه وتعالى: لتسألن يومئذ عن النعيم. وكما قال رسول صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. أيها المستمعون الكرام، إننا سنسأل عن حبنا وعن كرهنا، عن صداقتنا وعن عداوتنا، عمن أيدناه وعمن خالفناه، عمن أحببناه وعمن أبغضناه. إذا كان كذلك، ولا شك إنه كذلك، وتعالوا أقول لكم لماذا نحب إقبال. نحب إقبال لأنه كان رجلا تقيا نقيا يحب التقوى والمتقين، كان يحب العلم والعلماء، وكان عالما، كان ذكيا يحب الذكاء والأذكياء، ملأ قلبه بالرحمة وبحب رسول الرحمة، زين مخه ولسانه بالحكمة وبحب رسول الحكمة. نحب إقبال لأنه كان يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا جما. تعلم إقبال هذا الحب والاحترام المبجل منذ طفولته من والده الكريم. قصة معروفة في حياة إقبال تقرؤونها في كتب كثيرة، قصة غير طريقة التفكير والتعامل مع الناس. جاء سائل مرة عند باب بيت إقبال وبدأ يتسول بإلحاح،
خرج إقبال الطفل وفي يده غصن من الشجرة. ربما قال له إقبال: بابا معفر، اذهب يا بابا، الله كريم. ولكن السائل لم يسكت وبدأ يسأل الحافظ. غضب إقبال الطفل ونهره بشدة وضربه بالغصن، فسقط ما كان بيد السائل. فلما علم والد إقبال بفعلته حزن حزنا شديدا وقال: يا ولدي، ماذا أقول لله عز وجل إذا سألني يوم القيامة؟ كلفتك بعمل يسير فلم تفعل، ما استطعت أن تصنع من التراب إنسانا. أستوين يكار يا سهم نشت، يعني يا أنبار قل آدم نشت. يا ولدي، لا تكرر هذا الظلم المكروه مرة أخرى، ولا تخزل هذا العبد أمام مولاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. بربدار إن جور نازيبا مكن وبيش مولا بندرا رسوا مكن. هكذا بذر نور محمد والد إقبال بذرة حب المصطفى في قلب ولده، فنبتت نباتا حسنا حتى صارت شجرة وارفة الأغصان. منشرة العبير والريحان. فعاش إقبال في أثر هذا الإحساس طوال العمر. فقال يوما: هر کش که مصطفی سامان اوست، بهبر در گوشه دامان اوست. كل من تمتع بعشق المصطفى صلى الله عليه وسلم فإنه يملك كل متاع البحر والبر في كيسه. إقبال أديب فريد من نوعه، يأخذ الحكمة من كل لسان. له حوار طويل مع منصور الحلاج في ديوانه جاويتنامة. سئل الحلاج فيه: يا حلاج، ما معنى زيارة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وكيف يكرم الإنسان برؤياه؟ فأجاب الحلاج: من أراد أن يتمتع بزيارة النبي ورؤياه فليطع رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل صغيرة وكبيرة، فيرى نبي الله أمام عينيه ليل نهار في كل زمان ومكان. أيها المستمعون الكرام، عندما قرأت هذا الحوار عرفت معنى خفيا لقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فتعلق قلبي بكلمة شاهدا. فكروا في هذه الكلمة جيدا، ولا أزال أعيش في سحره. يا أخي الكريم ويا ابن العزيز، كن شاهدا لشاهد الحق. افتح عيني قلبك وشاهد من شاهد الشرق والغرب، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من أرض مفروشة إلى السماوات المرفوعة، من مقر أرواح الأنبياء إلى سدرة المنتهى، ومن السدرة إلى العرش العلى،
حتى وصل إلى قاب قوسين أو أدنى. شاهد النبي الأكرم كيف كان يمشي في طرقات مكة، شاهد بعيني خيالك كيف كان يسجد في غار حراء، وكيف كان ينادي الناس من جبل فاران ويدعوهم إلى عبادة الله. شاهد الرسول صلى الله عليه وسلم وهو مجروح يمشي بقدميه على الأحجار والدم يسيل. اسمعه ماذا يقول بلسانه وهو جالس على الصخرة: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. يا أخي سر بخيالك مع النبي حيث سار، وشاهد كيف عاش في الدنيا. أحب إقبال لأنه عاش مع النبي صلى الله عليه وسلم بخياله وبعاطفته. أحس كأن الرسول صلى الله عليه وسلم كأن الرسول ينظر إليه ويرد سلامه وسلاته. जहां वो है वहां मेरा तसव्वुर, जहां मैं हूं ख्याल यार भी है। हैसुमा हुआ फख्याली हुनालिक व हैसुमा अना फख्याल हबीबी। هذه هي زيارة النبي صلى الله عليه وسلم. أخذت بابا من ديوان إقبال جاويد نامة ومن قول حلاج. توقفت عند كلمة شاهد، والرحلة باقية طويلة. عندما أفسر مبشرا ونذيرا، عندما أبشر وأفسر سراجا منيرا، فهذا يحتاج إلى عمر الدهر، عمر الناس كلهم. فخيال حبيبي حيث أنا. أحب إقبال لأنه عرف معنى الحب، فقال: إن طريق الإيمان بالله وبرسوله طريق صعب يتقاضى من المؤمن بالشهادة العملية، ولا يكون الإيمان كاملا بالدعوة والقول المجرد، بل يطلب من قائله الشهادة والعمل. ये शहादत का एक उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान। أحب إقبال لأنه يقول الحق بقوة ولا ترى عقدة من لسانه عندما يقول الحق، فيقدم شهادة الإيمان بالعمل. لسانه صادق لا يخاف من قول الحق، कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक। वक़ाल फी मकाम आखर, हजार खौफ हो लेकिन ज़बान हो दिल की रफ़ीक, यही रहा है अज़ल से क़लंदरों का तरीक़। هذا القائل الذي يقول الحق بجرأة في كل مكان قال مرة لمجاهد فلسطيني بهذا الصوت العالي: तेरा इलाज जिनेवा में है न लंदन में, फरंग की रगे जां पंजाए यहूद में है। अय्युहल मुजाहिद फिलस्तीनी, لا يوجد علاج مصيبتك في جنيوا ولا في لندن.
لأن حبل وريد الفرنج في مخالب اليهود. هذا هو القائل، قائل الحق. أما الشهادات بالعمل فهي كثيرة. على سبيل المثال لم يترك صلاة التهجد في حياته، وكان في لندن وذكر هذا في ديوانه بأنني لم أترك صلاة التهجد في تلك الليالي الباردة في لندن المثلجة في لندن. فهل تريدون شهادة أخرى من رجل لم يترك صلاة التهجد؟ لذلك أحب إقبال حبا جما. المثال الثاني: ولم يأكل لقمة من الحرام في حياته. كان أستاذا أمينا ويعترف معلموه بأستاذيته، وكان محاميا ولم يقف يوما في المحكمة في حماية المجرمين كما يقف المحامون في هذه الأيام في المحاكم وهم يحمون المجرمين والظالمين. كان يؤمن بالنبي الخاتم ويحترمه بأعماق قلبه، لذلك كان يطرد الخديانيين من باب بيته. قال: لا أقبل، لأنه لا يؤمن بخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. ولما استشهد غازي علم الدين شارك في جنازته وبكى قائلا: قد فاز وسبقنا بالفوز العظيم ابن النجارين علم الدين. أحب إقبال لأنه كان يتمتع بالإيمان الخالص ولا يقبل الخلط بين الحق والباطل. يقول بصوت مرتفع: باطل दुई पसंद है, हक ला शरीक है, शिरकत माया नए हक व बातिल न का कबूल. إن الباطل يحب الازدواجية والشرك، وأما الحق فلا يقبل الشرك والمداهنة. أيها المؤمن، لا تخلط الباطل بالإيمان. نحب إقبال لأنه يعلمنا احترام الإنسانية ويذكرنا بتعليمات الرسول صلى الله عليه وسلم. तमीज़ बंदा आका फसाद आलमियत है, हज़र ए चीरा दस्ता सख्त हैं फितरत की तासीरें. इन्न तमीज़ व तफरीक़ फ़ी तआमुल बैन सय्यिद व ख़ादिमिही फसादुन लिलबशरिय्यति वल इंसानिय्यह. अहज़रू अय्युहा ज़लमा फ़इन्नल बत्श मिन क़दरिल्लाहि शदीदुन जिद्दन. نحب إقبال لأنه يعلمنا معنى الطهارة والنظافة، طهارة الجسم والروح، طهارة الباطن والظاهر. أيها الناس، نظافة الظاهر أمر سهل، وأما طهارة الباطن فإنها عمل صعب عظيم، لأن المشكلة تكمن هنا وتكمن هنا. القذارة التي نملأ قلوبنا بها. إقبال يريد منا أن ننزف القلوب من هذه القذارة. يقول إقبال: रहे न रूह में पाकीज़गी तो है ना पैद, ज़मीर पाक ख़याल बुलंद वो ज़ौक़ लतीफ़. إن لم تحظى بطهارة الروح يعني الباطن
فإنك لن تجد لنفسك قلبا نقيا ولا خيالا عاليا عظيما ولا لذة وذوقا لطيفا. نحب إقبال لأنه يفتح لنا آفاقا جديدة من أسس الحياة الجيدة المريحة الممتعة. هو أساس الميزان. الميزان معناه العدل والاعتدال في كل شيء. يقول إقبال: قدرت کے مقاصد کا عیار اس کے ارادے، دنیا میں بھی میزان قیامت میں بھی میزان. إن عزائم المؤمن مقياس لمقاصد الفطرة، فإن الله وضع الميزان في الدنيا وميزانا في الآخرة. أيها المستمعون الكرام، اجعلوا العدل والاعتدال أساسا في حياتكم. اعدلوا واعتدلوا في القول والعمل، في المطعم والمشرب، في الصداقة والعداوة، في الصلح والحرب، في الموافقة والمعارضة. اعدلوا هو أقرب للتقوى. أيها الإخوة الكرام، ظهر الفساد في البر والبحر، وخرب المفسدون معاني الكلمات ومفاهيم العلوم، فرقوا بين الدنيا والدين، بين الجسم والروح، والبسوها لباسا جديدا أو خلعوا ملابسها الحقيقية. فنرى جماعة من رجال الدين يجرون الناس إلى المعابد، وتركوا المتاجر والمحاكم والمصانع والمدارس والجامعات ومكاتب الدولة للشياطين. وجماعة أخرى يسخر بالله وبرسله وبكتبه والبعث بعد الموت. نرى كل هذا الفساد في هذه الأيام، في الجامعات، في مراكز العلم، عند المثقفين، عند الصحفيين، عند الأساتذة. تدعي جماعة من الناس بأنهم أصحاب الذكر، وتدعي جماعة بأنهم أصحاب العلم والمعرفة والتكنولوجيا. كل حزب بما لديه فرحون. ويقول إقبال: یہ ہیں سب ایک ہی سالک کی جستجو کے مقام، وہ جس کی شان میں آیا ہے علم الاسماء. مقام فکر ہے پیمائش زمان و مکان، مقام ذکر ہے سبحان ربی الاعلی. ان الذکر والفکر يعني العلم ميدان واحد للسالك الذي عزمه الله بكلمة علم الأسماء. اعلموا أن مقام الفكر معناه قياس الزمان والمكان، يعني العمل في ميدان العلم والمعرفة. ومقام الذكر معناه أن تعترف بكمال الله وأن تسبحه بسبحان الله. إنه تفسير لآية مشهورة: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. نحب إقبال لأنه يرشدنا إلى طريق الرقي والتقدم. لم أقرأ تفسيرا لقصة معراج النبي صلى الله عليه وسلم أحسن ما فسره إقبال، فقال: सबक मिला है ये मेराज मुस्तफ़ा से मुझे कि आलम बशरियत की जद में है गर्दू,
تعلمت من قصة المعراج المصطفى صلى الله عليه وسلم درسا عظيما، وهو أن الكون كله تحت قدم البشر، لأن الله سبحانه وتعالى سخر السماوات والأرض وما بينهما للإنسان. فتقدموا أيها الناس وارفعوا راية إيمانكم وجهادكم واجتهادكم في العالم. نحب إقبال لأنه كان يتوكل على الله في كل أمر هين وعظيم، فلم يمد يده يوما للملوك والسلاطين، وهبه الله سبحانه وتعالى صفة الاستغناء، وحياته شاهدة على ذلك. قال مرة وهو يشكر ربه: करम तेरा कि बेजौहर नहीं मैं, करम तेरा कि बेजौहर नहीं मैं, गुलामे दुगरलो संजर नहीं मैं, जहां मीनी मेरी फितरत है लेकिन किसी जमशेद का सागर नहीं मैं। लुत्फुक व करमुक या रब्ब अलैय कबीर, वक़द वहब्तनी जौहर सिफ़ात अल-आलिया वलम तजअलनी अब्दन लिमलिक दुग़र वसंजर। इन्न मिन फितरती अत्तजव्वुर फिल आलम वत्तअम्मुर फ़ीह वलकिन्ननी लस्तु कूबन लिमलिक जमशीद। ताअलौ मई नुहिब्बु इक़बाल कमा कान युहिब्बुना, कान यहतम्मु बिअमूरिना ويحزن لهمومنا، وكان يشجع شباب الأمة ويشيوخها على العمل الدؤوب. فإن الحياة ليست مجموعة من الأيام، فإن الحياة ليست مجموعة من الأيام والليالي، الأمس واليوم والغد، فإن الحياة مستمرة وجارية وخالدة، تنتهي حياة الدنيا وتبدأ حياة الآخرة. تو इसे पैमाना इमरूज फरदा से ननाब जावेगा, पहले हम रवा हर दम जवां है जिंदगी। لأن الحياة مستمرة فإنها لا تنتهي، كما قال شاعر آخر: कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊंगा, मैं तो दरिया हूं समंदर में उतर जाऊंगा। मन क़ाल इन्ननी सअमूतु इंदमा तअतीनी अल-मौत, अना नहरुन फअस्क़ुतु फ़िल बहरि फअकूनु जुज़अन मिन्हु। ताअलौ अय्युहा अश-शबाब नुहिब्बु इक़बाल كما كان يحبنا। قال مرة: ولهذا البيت أنهي مشاعري وأفكاري. قال इक़बाल: दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा। अल-क़ल्बुल मय्यत ला तुसम्मीह क़ल्बन, अहीही मरतन उख़रा, कि यही है उम्मतों के मरज़े कोहन बचा। लेकिन क़ल्बुल हय्य हुवा इलाजुन लिमर्ज़िल उमम, अह्यू क़ुलूबकुम व अहिब्बू इक़बालकुम। अस्सलामु अलैकुम।